وهلا باش الازرق عاش اللي ما شافكش. وش بيك يا ودي؟ وش خاصك؟ الواحد يرتاح منك من المدرسة، خرجتي له في التليفون. يا ولدي راك كعبه واحدة مش normal، نتوحشك من فوق قلبي. بن عمي تقول مخلص abonnement، راني كرات نغمة صوت كسر عينبتك يا ري. واي جيت من عندك انت ولد فاميليا بارك، sinon نبدل رايي الشخصي. يا ولدي المفيد بارك ما فيك عز تقول محلك برزيان. يا هاي ترى ما نعرف تنط كلوس على الصور دي، او كاين مشروع كان تخدموا الفايدة بالنص. شوف يا سيدي، كي تولي مشارك مع لاويكس معاه بالنص معايا، نشري تربح راني انا والالمان مستوى واحد. طاحت راجمه ما كبر كيرشك تموت على الالف الصفر، قلت راك قدام عمل تدي. هنا تدخل حقوق الصورة والهدرة. المهم انا ندي معاك 60% كي عدتي قاري معايا في الطابلة الاخ. كيفاش يعني 60%؟ يعني انا من 100 مليون ندي 60 وانت 40، عجبك ما عجبكش الله يعاونك. ها هذه نخملها ونقول لك. تخمم تطلع 70% وقادر نقبل وقادر نبطل. مريقلة صاي متفاهمين، مشروع نبيعه للفحم للعيد الكبير. ايوه هذه هدرة منين نجيبوه؟ نروحوا للغابات نشعلوا النار ونستنوا الفحم يوجد وبعد نحو، وهيك نولوا نحن premier man في التصدير للبرتغال. عليلي انا مصدق اللي باش نشاركوا والبرتغال عايد وبدون ولا محتاجين العشر شجرات اللي عندنا. خلاص متفاهمين، غدوة نروحوا على 5 تاع الصباح نتلاقوا في الخرجة تاع طريق تبس. One day later. هيا باش بالصاحبي ليه هبدا شاعر. هاي ما كانش بريكه باش تنشعل. واه ربي اللي يعول عليك يبات يطلب، اصبر نهبط للطريق نجيب بريكه ونجي. Moments later. يجري يا يجري يجري يا هاي السوار ده يجري يجري. السوار ده خالي باش بالصاحبي غنينا. يا لوا غدوة تلقاني يسوق في جولف سيري ما دارتش. الباريو مش بلاش حقه بدونا اللي تبعك يبات في السيلونة. وانت بالذات اللي عمل عليك باش تجيب بريكه يبات على طابون.